الحباب ديالي كي عاملين مزيانين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير نتوما وليداتكم وعائلتكم. اليوم جيت نعطيكم واحد الوصفه غزاله لهاد السعله، لهاد الكحبه، لهاد الريح، هاد الوقت هذا البرد. وعندي بالتجربه انا وليداتي كنستعملها لهم في الدار كيكونوا مرضين بالكحبه، كنعملها لهم غزاله وربي الحبيب كيجيب الشفاء عليها. ونتمنى ما حتى واحد ما يضر بشي حاجه، يا ربي الحبيب يا ربي ويشافي كل واحد. زرعت الكتان، الخوت ديالي زرعت الكتان مزيانه بزاف بزاف بزاف. حنا كنستعملوها في رمضان في الصفوف، كنعملوها في الصفوف. واللي ما كيعرفهاش يا الحباب ديالي انا غنوريها له. ها هي هذه الحباب، زرعت الكتان، ها هي الحباب ديالي زرعت الكتان. راه هنا في اسبانيا راه عند الجزار، وراه عند الجزار وعند البازارات. انا مع ام البازار شريتها. ها هي كنستعملوها في الصفوف في رمضان. ها هي الحباب ديالي، وكنتمناكم تكونوا على خير وبخير. والحباب ديالي نوريك كيفاش كنعملها. كتجبري مغرفه صغيره ديال زرعه الكتان، راه ما كتغسل ما كتطحن ما كتغسل ما كتحمص. كتشبريها كطحنيها، كتنقيها لا فيها شي حاص ولا شي حاجه، وكتطحنيها وكتعمليها مع كاس الحليب حتى تجي تنعسي. كتدفي كويس الحليب كتغليه، وكتعملي مع هذيك المغرفه ديال زرعه الكتان. واللي عنده العسل حره في الدار يشبر مغرفه ويعملها معاها وكيحركها، ومن يجي ينعس في الفراش ديالو يشربها حتى كيجاب ربي الحبيب الشافى. انا ولدي مسكين كان مرزي بها وجاب ربي الشفاء غير عليها. كنعملها له والحمد لله في 3 ايام ربي الحبيب جاب الشفاء عليها، الشفاء عليها مزيانه بزاف الحباب ديالي. والله الا مزيانه، راه بالتجربه. عاوتاني صاحبو ولدي كان مسكين مرزي ما خلى دواء، ومني قال له انا راه ماما كتعمل لي زرعه الكتان مع الحليب وربي جاب لي الشفاء عليها. راه هو استعملها، ومن يستعملها باقي كيرحم له الوالدين ديالو. ومزيانه اخوتي الحبايب. ونتمنى الانسان يحضي راسو دابا بهذا البرد والجو مع هذا المرض هذا. الانسان ملي كتجيه الرواح والسخانه ديالي، الله يشافيكم نتوما وليداتكم ولا يضركم الحباب ديالي. والسلام عليكم الحباب ديالنا.